الاخوان المهم ان شاء الله غنصايبو خويا الباطي الطويرات. حيت خويا الباطي كنمشي نشريه وكنعطي الطويرات دغيا كيغمل. هذاك الباطي اللي كنشريو انا خويا راه ما خدامش داك الباطي من الاخر. هذاك الباطي كيبيعو فيه ديال لي كناري كنت خدمت به، المهم ما خدامش ليا انا بعدا ما خدامش. هادشي اللي كاين حيت خويا كنعطيو الطيور دغيا كيغمل. زائد قضيه اخرى فيها خويا فيه شي زيوت شي مواد حافظه وفيه شي امور. المهم كتمرض لينا الفراخ كيمرضوا بالكبده. حنا دابا ولينا سمحوا لنا الخوت. المهم هانت خويا خليك هنا. المهم تيمرضوا الفراخ اخويا. بالنسبه للباطي الاخر اللي كنشريو حنا دابا مشينا شرينا افيشول. هاد افيشول راه ما تذاكروش عليه الخوت، هذا ديال الكبده. وحنا دابا خويا اضطريت باش نصايب باطي ديالي لراسي، يعني باطي اخويا ماليش يصايبوا لي هذوك اللي في برا ما يصايبوش بهذا الشيء، فهمتي ولا لا؟ هادشي اللي كاين. هذا خويا الباطي ديال الشريحه وفيه شي حوايج اخرين هنايا. المهم ما خصنا نخلطوا دابا هادشي ان شاء الله. المهم اخويا هنا غنقولوا تقريبا المواد الخوت باش صايبناه. المهم هنا كاين شي حوايج. المهم حنا غنبداو نبيعو ان شاء الله حتى الباطي الاخوان. هادي اخويا هادي الزريعه البيضاء اللي كتكون في القرعه، كتكون القشره ديالها محايده. هي هادي اخويا، هادي كدير بوحدها كدير 70 درهم الكيلو. هادي بوحدها حيت اخويا هادي مفيده للطيور وما كتعطيوهاش للطيور، ما عرفتش انا علاش اخويا. هادي اخويا بالنسبه للسينتا وداك الحناش وداك الشيء وكيستافدوا منها الطيور بزاف اخويا. حنا دابا غنخويو هادشي هنا. المهم المواد اللي غنديرو كاين اخويا الزريعه هادي، وكاين اخويا الزريعه هادي، كاين اخويا غنديرو الزوان احمر. هذا هو الزوان الاحمر ديال السبوله، كيبيعوه ب 18 درهم الكيلو. كتمشي اخويا كتشري السبوله ب 1800. هذا اخويا راه الزوان احمر، ما كاينلاش اخويا تمشي تشري هذاك، ما علينا. المهم هنا زريخ كيف الشاردوماني. الزريعه اخويا ديال زراعه الكتان. المهم زريعه الكتان اخويا. المهم غنزيدو ان شاء الله غنزيدو الشوفان اخويا تا هو مهم. وغنديرو شي حاجه اخويا ديال الخرطان ان شاء الله. على الخرطان اخويا شوف شحال اخويا ديال كنخصو على الفراخ. المهم هنا اخويا غنبداو ان شاء الله غنبداو اخويا بهاد الزريعه هاد الزريعه غاليه اخويا، دايره 70 درهم الكيلو وما كتعطيوهاش للفراخ. هادي راه شي حاجه ما تذاكروش. الناس اللي غادي تقول لي الزريعه اخويا منقيه بدا لا طاح لا عرف شي بلاصه. غنبداو نبيعو ان شاء الله هادشي اخوت. بالنسبه للزريعه هي هادي يا اخويا، هادي دايره 70 درهم اخويا الكيلو، غاليه. ناضيه اخويا ماشي اخويا تقرميش. هادشي كامل ان شاء الله غيكون باطي اخويا. واللي خصها شي حاجه في هاد الباطي مرحبا اخويا. الباطي اخويا شي حاجه ما تذاكروش اللهم بارك. هاد الزريعه اخوت رانا ديال الطيور ديال الكروان. نخلطو بعدا هذا نخلطو هذا اخويا وديك الساعه نكملو. هادشي كامل اخويا كيندمج. مشى اخويا كنمشي ناخد باطي كيعطيونا اخويا الباطي لاطات ديالو خاسره. وبحال اخويا حنا عندنا الكرون، حنا اخويا راه حريفيه ما كاينلاش اخويا حنا نبيعو للباطي لعباد الله. لاش غنمشي اخويا نشري انا داك الباطي يبيعوا لينا حنا يبيعوا لينا بالثمن اخويا 60 درهم قال لك الكيلو، مره يقول لك 50 درهم. كيديروا فيه دوك مواد حافظه كنجيبو كنخدم به اخويا وكيبدا يغمل ليا. لاش اخويا اللهم صايبوا شي حاجه الهربه عاوتاني. حنا ديما معروفين اخوت بالجديد. انا اخويا هادي قلنا اخويا ديال هادي الزريعه ديال سميتو الزريعه البيضاء اخويا ديال اللي كتكون في القرعه. هي هادي اخويا، هادي اخويا راه تاكل منها واش تعرف، هادي راه ياكل منها بنادم. هادي اخويا الزريعه ديال الكيف اخويا، هادي ماشي الزريعه اخويا هادي ديال البلاد، هادي هي ديال القنب.
هادوك الحوانت انا نولي نبيع لهم باطي، ما يبقاوش هما يبيعوا لي الباطي اخويا. هاد الباطي والله العظيم الخوش ما كاين بحالو بالله. مازال هذا خويا راه ما نقولش ليكم. سكشي ايه. هادي الزريعه خويا ديال الشاغدوماني ديال الكبده، هي اللي كتصفي الكبده، زريعه الشوك اللي كتكون في. المهم الخوت دابا الزريعه ديال الشاغدوماني. قرب اخويا التليفون ورو الناس. هاتشي اخويا الشاغدوماني. زريعه القنب اخويا. هادي ديال الكويفه اخويا، ديال الكيف الاصليه اخويا. هادي ديال قشامه، هادي ماشي ديال البلد هاديك الروميه اللي كتجي من. هذا اخويا زريعه الكيف شنو هو الدور ديالها؟ ما كتعطيوهاش للفراخ. زريعه الكيف كتعمر الطير اخويا، كتشارجي الذكر، يعني كيجي لك البيض عاوتاني عامر بزاف اخويا. لما اخويا الباطي كتصايبو لراسك احسن. هاد الماكله دابا غنصايبوها للكالبسات ان شاء الله. شوف اخويا شحال ديال التماره كنضربو مع الطيور. اقول لي اخويا الفراخ ما كيخرجوا لي واحد، انا كاع معدي اخويا الجويجات كيخرجوا لي واحد، كيخرجوا لي 6 5 4. اللهم بارك. ولكن اخويا راه منداكروش وباقي الخير باقي ما كملش. طبيعي اخويا ما كاينش هذاك الباطي مواد حافظه ولا. هذا هو التقاوش اخويا اللي كنتي كتسمع بالتقاوش. وهذا اخويا والله لا عراكش اخويا شو حق الله من الصباح انا مضارب مع القيامه. وسير اخويا شري هادشي وباغي تصايبو راسك شري، باغي تصايبو راسك راه تصايبو. باش اخويا نبيعو لك باطي راه نبيعو لك، ما كاينلاش تبقى تمشي اخويا عاد دوك خوتنا بالله او البوك. هاد الزريعه هادي الدور الباطيات كامله ما عمرك كتلقى اخويا. هاد الزريعه هادي هاي عرفتي اخويا الكلابسات اش كيدير لها؟ كيحماق وكيتسطى وكيهتر وكيهبل اخويا عليه. وزرات كيف وما زال كاينين شي حوايج اخويا السكري راه باقيين شي حوايج ما جبدناهمش ليكم. وسير سول اخويا الباطي ديال الشريحه، واخا ما عمرك سمعتي الباطي ديال الشريحه حتى سمعتي. ومازال كاينين شي حوايج اخويا حيت حنا كنبغيو نخليو شي حوايج سكري، فهمتي ولا لا؟ هادشي اللي كاين. المهم ان شاء الله غادي نكملو الخدمه. نخلطو هذا باش نشوفو واش غنزيدو عاوتاني الزريات. الشخص جبار اخويا. المهم الاخوان قرب اخويا بقى لنا دابا ان شاء الله. هذا هو الزوان الاحمر اخويا. هاد الزوان الاحمر ما عرفتش اخويا علاش ما كتعطيوش للفراخ، هو راه غالي، داير تقريبا شي 20 درهم هاد الزوان الكيلو، كيلو ب 20 درهم. غلا من كندا اخويا، حيت هاد الزوان الاحمر السبوله ديالو كدير 90 درهم 100 درهم الكيلو.
وبالنسبه لذاك اللي كيمشي ياخذ السبوله، ما كاينلاش اخويا تمشي تاخذ السبوله. الزوان الحمر هو هذا الزوان الحمر. هذا الزوان فيه فوائد كثر من الاخر وبزاف كاع. الاخر داير 100 ريال كيلو، هذا اخويا داير 400 ريال كيلو. شوف شحال ديال الفرق اخويا. 20 درهم هذا ديال اخويا ديال السبوله. بالنسبه لك كيمشي يشري السبوله، هذا اخويا تشريه ما كاينلاش اخويا باش تضيع رزقك. انا الزوال الحمار تا هو درناه اخويا انا في هاد التخليط ان شاء الله. اش اخويا الفراخ دابا غيفرحوا اخويا الكسكسوا عندهم هذا. خلط هادشي مزيان اخويا. الزوال الحمر اخويا راه شي حاجه مهمه، واخا تشري ليه اخويا شويه تعطيه ليه هو مسكين، ماشي تبقى قاتل فيه اخويا بداك الزوان ابيض. الزوال الحمر هو اللي فيه الفائده. الزوال الحمر غلا من ديال كندا دايره 1000 فرانك الكيلو، هذا اخويا راه داير 20 درهم دوبل. هذا اخويا كاوكاو اللوز، هذا كاوكاو واللوز جوج. هذا كاوكاو واللوز اخويا. الزوال الاحمر المهم راه كاينين شي حوايج حنا كنخليهم شويه سكر اخوت، هادشي اللي كاين. اللي بغا الباطي مرحبا اخويا. وسير اخويا قول لنا راه حقا ما حقا الطيور لا راه خرجت لي جويجه واحد. وسير عطي هادشي اللي خصها شي حاجه يجي عندنا اخويا نبيعو ليه. دير اخويا نص كيلو تاعي وخدم به ورد عليا اخويا. جويجه ديال كلبصات تفرق لك 6 7 اخويا. 7 ان شاء الله. ان شاء الله اخويا ان شاء الله. وقول لهم اخويا تمرض لك الفرخ الكبده ولا انت غادي اخويا كتشري الباطي اللي فيه المواد الحافظه ودايرين فيه اخويا دوك البرودويات دايرين فيه الزيوت بزاف. وبغيتي اخويا الفراخ ما يمرضوش بالكبده باش تعرف اخويا حنا راه هادشي راه كنصايبوه ما كاين لا كبده لا مصرا لا حتى لعبه. هادشي اللي كاين اخويا. المهم حنا ان شاء الله هانتوما اخويا حنا خدامين معاكم دابا باش نقادو الامور. هادشي اللي كاين الاخوان. المهم هات اخويا قرب هنا قرب شي شوف الدراري. هات اخويا هذا دابا شناهو هذا الباطي والله العظيم الا لوروب وما يصايبوش هادشي اقسم لكم بالله. شوف هات اخويا اللوز دركاع كلشي اخويا هنا كاين. هذا تعطي الفراخ هاتي دابا تعطيهم اخويا وقول لي راه حقا الريش ديال معواج ولا حقا تحرقت شويه من البداله ولا. المهم الخوت بالنسبه للباطي غنديروا ليه اخويا ثمن مزيان. ثمن 60 درهم اخويا الكيلو. ها هو فيه الزوان الحمار وفيه كلشي اخويا. 60 درهم الكيلو. نتوكلوا على الله حتى حنا فهمتي نتعاونوا معاكم ماشي مشكل اخويا. ما نقولك لا 70 لا والو نقول لك 60 درهم اخويا. اللي بغا كامل يخليها كامل. وراه اخويا راه في القريه راه دير ليه باطي عيان دير ليه الفريال. الفريال اخويا تعطيه الفراخ اخويا كيتصوطاو لك الفراخ. وهذا قرب اخويا قرب. هذا غياكلو اخويا الحسون غياكلو لي كناري غياكلو اخويا الكلبسات غياكلو ليزانس غياكلو اي طير اخويا البيروكيات كلشي اخويا. هذا كلشي
هذا اخويا عرفتي هذا لا هذا بلا بريد ماكس بلا والو باش تعرف اخويا هذا بلا بريد ماكس بلا والو. لازتي بريد ماكس عاوتاني اخويا راه الفراخ يخرجوا من القفز راك عارف اخويا شنو غيطرا. هادشي اللي كاين دابا حنا نديرو خوت هادشي في البرميل ان شاء الله. الا خصاتو شي حاجه خوت مرحبا مرحبا خوت مبروك الواشر. ما تنساش اخويا بلاتي ما تنساش اخويا تابونا عندنا واش فهمتي ودير اخويا شي كومونتير زوين. وخويا هذاك اللي كتمشي كدير ديزلايك حنا اخويا راه فهمتي لا داعي تبقى لا كنتي حشومه كاع تبقى تفرج وحنا كنتسخسخو نديروك فيديوهات دير لنا ديزلايك علاش زعما عجبكش ولا ما عجبكش ما تفرجش اخويا فيا. هادشي اللي كاين الاخوان الله يسر الامور.